اعطانا رؤوس اقلام وترك لنا الباقي لنا، ومهمتنا هلا كشف اللي بده يصير. وانا متاكده تحليل الرجال للامور صح، وافترض اللي بده يصير صح، فرصه صحفيه لنتنبه لمثل هالامور ونحن وشطارتنا. انت مو ملاحظه انه اسعد له مصلحه من وراء هالشغله؟ ونحن كمان لنا مصلحه، مو غلط تلتقي مصالحنا، طبعا بغض النظر عن اختلاف النية. بشوفك متحمسه للموضوع كثير، والسبب بسيط وبسيط جدا، لأنه بطرح هالموضوع بالذات بنكون حددنا وجهتنا وعرفنا موضوعاتنا اللي رح نكتب فيها. قصدك الموضوعات الاقتصادية؟ كأساس بننطلق منه لمناقشة قضايا ومشاكل المواطن. طبعا مو غلط إذا توفر مجال تاني نكتب فيه. طب تفضل اقري شو اللي كتبته، وإذا عندك ملاحظات حطيها على الهوامش مشان نبيض الموضوع قبل ما سلمه للطباعة. عنوان جميل، احذروا اللعبة القادمة. ماشي.